أين تذهب؟ أذهب إلى المدرسة. أين تذهبين؟ أذهب إلى البحر. أين تذهبون؟ نذهب إلى المطار. أين تذهب؟ أذهب إلى المكتبة. لماذا تذهب إلى المكتبة؟ أذهب إلى المكتبة لشراء كتاب. أين تذهبين؟ أذهب إلى المطعم. لماذا تذهبين إلى المطعم؟ أذهب إلى المطعم لأتناول العشاء. أين تذهبون؟ نذهب إلى المسجد. لماذا تذهبون إلى المسجد؟ نذهب إلى المسجد لنصلي. أين تذهبان؟ نذهب إلى الحديقة. لماذا تذهبان إلى الحديقة؟ نذهب إلى الحديقة للمشي والاسترخاء. أين تذهبن؟ نذهب إلى السوق. لماذا تذهبن إلى السوق؟ نذهب إلى السوق لشراء الخضروات.